السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في ثاني ابيزود ديال ليكونومي مونيتير سيمستر 3. قبل ما نبداو هاد البارتي هادي اللي غادي نهضروا فيها على لي فورم دو لا موني، اول حاجه غادي نقول لكم انكم تشتركوا معايا في القناه وانكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في الفيسبوك باش حتى هما يستافدوا. كنتمنى انني نكون عند حسن الظن. كيف ما كتعرفوا ان في الابيزود الاولى كنا هضرنا على الانتروداكسيون جينيرال ديال ليكونومي مونيتير، واللي كنا هضرنا فيها على ليستوار دو لا موني، c'est-à-dire لا كونيسونس دو لا موني، التعريف ديالها. وكذلك كنا هضرنا على واحد لو مو جديد اللي هو كان لو تروك، المقايضه، وعرفناه على انه هو اننا كندير واحد لو شونج بين ان بيان و ان اوتر بيان. كذلك هضرنا على ان هاد الميثود هادي ما قدروش يستمروا فيها في ديك البيريود لانها كان في عندها بزاف ديال لي زانكونفينيون اللي خلاتنا اننا نعتمدوا على ان اوتر ميثود اللي غادي نطرقوا لهم هاد الفيديو ان شاء الله. كنا كذلك هضرنا على لي فونكسيون دو لا موني. اللي بغى يعرف هاد الشيء واللي ما تفرجش في الفيديو راه كاين على القناه، ممكن لكم تفرجوا فيه. بالنسبه لهاد الفيديو كيف ما قلت لكم غادي نهضروا على لي فورم دو لا موني. ان شاء الله غادي نشرح هادشي بواحد الطريقه سهله اللي يفهم كلشي، وان شاء الله يا ربي نكون عند حسن الظن. اون كومونس باغ لا موني دو مارشانديز، يعني تنستعملوا واحد المارشانديز وكنعتبروه كوم لو موني، يعني تنشدوا واحد السلعه وتنستعملوها كموني. مثلا في داك الوقت كانوا كيعتمدوا على لو سيل، يعني الملحه، اللي كانوا كيعتبروها انهم يمكن يشريو بها اي مارشانديز، او الكوكياج تياخدوا المارشانديز وتيردوها موني، c'est-à-dire on utilisait le marchandise comme monnaie. L'exemple عندنا de la monnaie de marchandise عندنا le bital، عندنا le coquillage وعندنا sel. جابوا لنا un autre système اللي هو la monnaie métallique, la forme de la monnaie qui vient après la monnaie marchandise. Et la monnaie métallique, utilisation de métaux précision, or l'argent comme monnaie. يعني la monnaie métallique كتعني لينا هي النقود المعدنية التي جاءت بعد la monnaie marchandise. يعني تنستعمل واحد القطعة معدنية، مثلا قطعة ذهبية كتكون مصنوعة من الذهب او من الفضة او من النحاس، حيت في القديم ما كانوش عندهم الوراق الفلوس بحال اللي عندنا حنايا دابا. فقط القطع الذهبية اللي كانوا كيعتمدوا عليها هي والقطع الفضية والقطع النحاسية اللي كانوا كيستعملوها كموني. وهذا السيستم بالنسبه ليا جو كخوا انه هو سيستم زوين. علاش؟ حيت بكل بساطه الذهب والفضه هما لا فالور دو لا موني دون لا موني، يعني قيمه الفلوس في الفلوس، ويعني قيمه الذهب في الذهب وقيمه الفضه في الفضه، حيت هما ديجا عندهم قيمه ديالهم. واللي زوين في الذهب ان الفالور ديال الذهب هذه 30 عام كتبقى نفس القيمه عندها اليوم. Alors, la monnaie marchandise et la monnaie métallique هما deux formes actuelles de la monnaie. من بعد يجيونا un autre système اللي غادي نهضروا عليهم دابا يا نيس. بعد ما اعتمدوا على هاد السيستم ديال لا موني ميتاليك قرروا يغيروا هاد السيستم باش يحافظوا على الذهب وكذلك يحميوه. داكشي علاش فكروا في ان اوتر سيستم اللي هو لا موني فيديسيار، وهو لا موني اللي عندنا اليوم تنخدموا به في حياتنا اليوميه، يعني لا موني ديفيزيونير، c'est-à-dire لي بيس دو لا موني اللي كنقولوا مثلا هي 5 دراهم، هي 10 دراهم اكسيتيرا. وعندنا كذلك لو بي دو بنك او لا موني بابي، يعني العمله الورقيه، واللي هي عباره عن ورقه كيكون مكتوب على الظهر ديالها القيمه اللي كتخزنها، مثلا 50 درهم، 100 درهم، 200 درهم اكسيتيرا. وهذا السيستم هذا الى ديفلوبي لي زيشانج اي لا ترانزاكسيون. وفي هذا السيستم كتكون لا فالور ديال لو موني ماشي فيها، وانما في داكشي اللي غادي تجيب لينا. مثلا ديك 50 درهم راه القيمه ماشي فيها نيت، وانما القيمه في داكشي اللي غتقدر تشري لنا به. من بعد مشينا لان نوتر سيستم اللي هو
la monnaie scripturale. La monnaie scripturale, il s'agit de simple écriture affectée par les banques dans les comptes des agents économiques. Parmi ces instruments les chèques, les virements et les comptes bancaires. يعني la monnaie scripturale هي واحد l'écriture simple اللي تيديرها لي بنك في لي كونط ديال لي زاجون ايكونوميك. مثلا اي شخص عنده حساب بنكي في واحد البنكه، اذا هادوك ليكريتور ديالو في داك لا بنك كتسمى لا موني سكريبتورال. وهاد لا موني سكريبتورال هما لو شيك، لي فيرمون ولي كارت بانكير. ولي فيرمون كتعني لينا هما الفلوس اللي كنفيرسيوهم من كونط الى كونط، اذا هي لا موني سكريبتورال. مثلا انا بغيت نشري سياره وبغيت ناخد كريدي، ما كيعطيونيش الفلوس اللي هما موني فيديسيير، وانما كيفيرسيو ليا لي موني في لي كونط. بالاضافه الى ذلك لا موني سكريبتورال كتلعب واحد الدور مهم في الاقتصاد وتعتمد عليها بزاف في المغرب بشكل كبير. من بعد عندنا اخر نوع اللي هو لا موني الكترونيك. سي لاتيليزاسيون دي تكنيك انفورماتيك magnétique et télématique. La monnaie électronique est une monnaie immatérielle. Elle est matérialisée à travers l'utilisation des porte-monnaies électroniques, des cartes de paiement et l'Internet. Et dans ce cas, on parle de la monnaie virtuelle, comme par exemple des paiements online. يعني لا موني إلكترونيك هي النقود الإلكترونية، وهي كتستعمل تقنيات حديثة ومتطورة. كذلك لي موني إلكترونيك اي ان موني إيماتيريال، يعني شي حاجة معنوية إلي ماترياليزي à travers l'utilisation de porte-monnaie. مثلا تنشري انايا مرجان او بي وتنخلص بواحد لي كارت الكترونيك، تنعطيهم لا كارت وتيقطعوا منها بلا ما نحتاج انني نهز معايا الفلوس. وكذلك انك كتخلص على طريق الانترنت، وهنا تنقول انها نقود افتراضيه. مثلا تندخل لشي سيت وتنشري منه واللي تيتسمى لو بايمون اونلاين، اذا هو خاص او افتراضي. كخلاصه لهادشي اللي درنا اليوم، هضرنا على لي فورم ديال لي موني اللي كاينين 5. عندنا لا موني مارشانديز واللي كتعني انهم كيستعملوا واحد المارشانديز كانه موني وكيشريو به داكشي كامل اللي باغين، وفي داك الوقت كانوا كيعتمدوا على الملحه وكذلك الكوكياج هم لا موني. من بعد اعتمدوا على ان اوتر ميثود اللي هو لا موني ميتاليك، اللي اعتبروا انه القطعه النقديه والفضيه هي كوم لا موني وكانوا كيشريو بها داكشي كامل اللي باغين. من بعد قرروا انهم يغيروا هذا السيستم باش يحافظوا على الذهب ويحميوه، وهنا اعتمدوا على سيستم ديال لا موني فيديسيير، هو الموني اللي عندنا اليوم وتنخدموا به في حياتنا اليوميه. كاين لا موني ديفيزيونير سيتادير لي بياس دو موني اللي هما كيف ما قلنا 5 دراهم 10 دراهم اكسيتيرا. وعندنا لي موني بابيي او لو بي دو بنك، يعني العمله الورقيه هي 50 درهم 100 درهم 200 درهم. من بعد دازو على النوتر سيستم اللي هو لا موني سكريبتورال، اللي اعتبرناه هو واحد سامبل ليكريتور اللي كديرها لي بنك لي كونط ديال لي زاجون ايكونوميك. ومن بعد اخر نوع اللي هو لي موني الكترونيك اللي هما نقود كيكونوا معنويه غير ملموسه وكتكون افتراضيه. اللي عطينا مثال ديالها هو انني نشري من السيت اونلاين. شكرا على التتبع ديالكم، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.